السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في قناتكم ديليتيا كويزين. كنرحب بالناس اللي كيتابعونا وكنشكركم على حسن تتبعكم للقناه، والناس اللي ما مشتركينش يشتركوا باش يتوصلوا دائما بالجديد. على بركه الله نبداو وصفه اليوم غادي نطيب واحد الدجاجه تكون مدغمره وندخلوها ونحمروها ان شاء الله في الفران. لاعداد هذه الوصفه نحتاج المقادير التاليه كيف ما تلاحظوا. غادي نحتاجوا دجاجه، ربيع وزيتون وبصل وزيت وتوابل وملعقه سمن وواحد حامضه تكون مرقده ولا مصيره. ناخذ هذا الربيع ان شاء الله نغسلوه وندوزو نرقوه هكايا في القراده، او لا اللي عنده الماكينه الميكسور باش يطحنو، او لا المهراز بالطريقه التقليديه يقدر يدق الربيع مع الثومه مع شويه الملحه كيجي بنين. تنقردو هذا الربيع، تنزيدو عليه الثوم تقريبا 3 حتى 4 فصوص ديال الثوم بهذا الشكل. حامضه مرقده كنحيدو لها غير اللب ديالها الدخلاني وتنرقوه، والقشور ديالها كنحتفظوا بهم حتى كنضيفوهم في المرق. من كنديروا الزيتون كنديروهم حتى هما يكملوا الطياب معاها. ترقوا هذاك اللب وترقوا معاه الثوم. كناخذ واحد الانيه تنوضعوا فيها هادشي اللي قطعنا وتنزيدوا معاه العطريه اللي غنحتاجو باش نتبلوا به الدجاجه. نبداو نديروا في العطريه ديالنا. درنا السمن، نص معلقه ديال السمن، شويه الملحه والسكينجبير زنجبيل والابزار والخرقوم ديال العود. ضفت ليهم حتى بالسيبيسه وقرقله، 2 حبيبات ديال البسبيسه وقرقله ماشي بزاف. ضفت شويه الملح والزيت والضامه ديال الزعفران الحر. تنخلطوا هاد العناصر كامله حتى كتنسجم مع بعضياتها، وكندوزو كنعمروا بها الدجاجه من الداخل ومن برا. كنحاولوا نعمروا جميع الجناب ديالها، تندخلوا ما بين الجلده واللحم داك العطريه باش كتجينا دجاجه شابعه عطريه وكتجي بنينه بهذا الشكل. كنرقدوها. الا كان عندنا الوقت نقدروا نخليوها في هذه العطريه حتى ما بين 2 وحتى ل3 سوايع ولا اكثر، على حسب الوقت اللي كان عندنا. قد ما خليناها في هذه العطريه قد ما كتشرب وقد ما كتجي بنينه. تناخذوا الطنجره اللي غادي نطيبوا فيها، تنقطعوا فيها البصله اللي غنحتاجو. يعني نقدروا نديروا غير 2 بصلات الا كانوا شويه كبار. هنا عندي بصلات صغار درت 3 باش هاد البصله هي اللي تدير لنا الدغميره ديال الدجاج. تتقطعوا بهذا الشكل شنائف، ولا كديروا حتى طريفات صغار باش ما تتبقاش تبان. هكا تندوز نحط فوق منها الدجاجه وكنشعل عليها الفرن باش كتطيب. ما كنحتاجوش نديروا الماء لان البصله تطلق الماء ديالها، غير العافيه تكون مهيله، ما نجهدوش عليها البوطه باش ما تحرقش. كيف ما كتلاحظوا هنا الدجاجه ديالنا وجدات، غير البصله طلقت داك الماء ديالها وطابت فيه. في داك المرق كنضيفوا ليه الزيتون وداك القشور ديال الحامض وتنخليه يكمل الطياب ديالو. نشعلوا عليه نزيدوا عليه العافيه باش داك المرقه تتدغمر وتتختار. كندوزو ندهنوا الدجاجه بالسمن وكندخلوها الفران. كندخلوها الفران على درجه 180 ولا حتى كتحمر. كنقلبوها على الجهه الاخرى حتى كتحمر وتنخرجوها. صافي غير كتحمر الدجاجه ديالنا، ما كيبقى لينا الا نمروا لطبق التقديم. كيف ما لاحظتوا الدجاجه ديالنا وجدات.
انا هنا قدمتها مع بطاطا على شكل شرائح بحال هكا. تقدروا ديروها طويله فريت اي بالطريقه اللي عجباتكم. المهم تنحيدوا هذاك الدومه اللي كنا ربطنا بها الدجاجه. وواحد ملاحظه ضروريه، هذيك بسيبيسو قله اللي رمينا في الاول ضروري نحيدوهم قبل من نحطوا المرق ديالنا، لان المذاق ديالهم ما تيكونش مزيان الا خلينا في التبصيل شويه مر. كنحيدوهم هما يستحسن اننا نديروهم في شي زيف عاد كنلوحوهم تما باش كتجيك العمليه سهله، او لا تتحيدهم قبل ما ترمي الزيتون باش ما كيتوضروش ليك في المرق. هذا هو الشكل النهائي. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، ولا عجبكم ما تنساوناش من التعاليق ولي لايك ورحمه الوالدين. والسلام عليكم في وصفه اخرى ان شاء الله. السلام عليكم.